في بعد عنك غرقت في خطيئتي، أسرعت إلي تبعت خطواتي، أعطيتني حبك أن عشت حياتي، لا مثل لك يا إلهي. في عنك غرقت في خطيئتي، أسرعت إلي تبعت خطواتي، أعطيتني حبك أن عشت حياتي، لا مثل لك يا يا يسوع. لا مثل لك، ما في مثلك. بستغرب مرات كيف البشر قدام الألم وقدام الإحباط يلي منعيشه والشر يلي منشوفه ومنختبره، إنه مرات بيرفضوك. أنا بالعكس، أنا بقلك كل ما كتر الشر كل ما انغرمت فيك أكتر، كل ما بيّن إنه هالدنيا قاسية وصعبة كل ما اكتشفت قديش حبك كبير وقديشك عظيم. كل شي بينقص الأرض يا يسوع بشوفه فيك، كل شي بينقصنا وكل التغيير يلي بدنا نعمله بحياتنا منشوفه فيك، كل شي عم نطلبه انه يكون موجود بهالدنيا موجود فيك. منشان هيك كل مرة بركع وبتطلع فيك بملك الدنيا، لا بيعني للوقت ولا بيعني للزمان ولا المكان، ولا بهمني حكي العالم ولا أراءن، لا بهمني إذا نجح بلد أو سقط، ولا إذا هجموا الدول على بعض أو لا. بنسى العالم كله لأنه كلمتك هي الحكم الأخير، كلمتك هي النور، هي الضوء، ويلي ما بده هيدا الضوء يا رب ما فيك تجبره ياخده. عندك رسل بحبوك، عندك ناس بيصلوا لك بالخفاء، عندك ناس يا رب بعدهم محافظين عقلوبهم عرش لإلك. انزال، خليك هون معنا، خليك بقلوبنا، لأنه نحنا ما بدنا ننطر السماء وما بدنا ننطر نموت تنرتاح. نحن فيك منرتاح، بكل لحظة فيك منرتاح. لو تعبنا انت نيرك هين وحملك خفيف، منحملك منروح فيك صوب السما، منتمشى معك. انت قلت لنا تعالوا إلي أيها المتعبين والمثقلين بالأحمال وأنا أريحكم. بعدنا منركض شمال ويمين، مين بده يريحنا؟ انت وبس انت يا يسوع. انا بحبك، ومش بس بحبك، معلش اسمح لي اقلك انا مغروم فيك بكلمة لكلمة غرام من معنى،
بدونك أنا ما بدي أعيش، وبدونك ما بدي أكون موجود بهالأرض. وإذا بدي أحكي هو كرمالك، وإذا بدي أتنفس هو كرمالك، وإذا بدي جاهد وكفي هو كرمالك، وإذا بدي أمسح دموعي وأقول لأ الحياة حلوة هي لأن صنع إيديك وبس. وأنا بعرف شو بتصنع لأنه شفتهم كلهم على الصليب. بحبك. تسمعوني